عسلامة. هذا أول فيديو لي على يوتيوب، وهذه قناة خاصة للناس اللي تتبع في نظام غذائي صحي والعشاق الخضروات والأطباق الزمنية الأصيلة والمتنوعة والعالمية، وخاصة للناس اللي تتبع في نظام غذائي نباتي كيفي أنا. اليوم باش نطيبوا مرقة لفت أو لفتية باختصار. هذه أكلة زمنية من قاع الخابية، وكيف تجي في حقها تجي بنينة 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 برشا. دونك هيا تابعوا معايا كيفية التحضير. باش ناخذ راس بصل اخضر كبير نقصوه جويد ونخليوه يتقلى في زيت زيتونه، من بعد نضيفوا 4 كعبات طماطم نرحيوهم ولا نقصوهم جويدين ما يقلقش. خليو حتى الطماطم تهبى وتتقلى شويه ونضيفوها مقدار شطر مغرفه هريسه عربي. هنا حاولوا ديما هريستكم تكون بنينه وفاوحه. تو نعمل نهاية الفيديو نوريكم الهريسه العربي كيفاش نعملها. من بعد نضيفوا 100 غرام حمص، 3 مغارف صغار فلفل زينه او ما يعادل مغرفه كبيره، تبلو كرويه مغرفه كبيره، وشطر مغرفه كركم ومغرفه صغيره ملح. من بعد نغمر الحمص بالماء باش يطيب، ولهنا خذوها قاعدة. عمركم تخليوا الغاز يشعل بالقوي وانتم طيبوا في البقوليات. راهي البقوليات تطيب على نار هادية باش ما تقلقنيش من بعد في المعدة. وانا بصفة عامة طنجرتي نحبها تطيب في عقلها. الحقيقة طبق بيغ في تناجر نكرو. في الأثناء عندي عجينة متاع خبز حاضرة عملتها من البارح وقعد لي منها. ما خلطتش نصورها. المرة الجاية نهبط لكم فيديو مفصل، لكن هي ما فيها حتى شيء. سميد وماء. طرحتها بالقلقال وحطيتها في الفور على درجة 180 ودريج ونص ونخرجها. لهنا باش ناخدو 4 ريوس لفت ونقشروهم. وهوني نصيحة ردوا بالكم تحاولوا جست تنظفوه وتخليوه بالقشرة. راهي القشرة ما تجيبلكمش. دونك زايد. لهنا باش نقصوا اللفت على 4 كيما قاعدين نراو. اون فوا الحمص طاب ترتيب نضيفو اللفت، و اون فوا اللفت والحمص طابو نضيفو قرينات فلفل ومغرفة ثوم في الاخر راح يتبنن بالكدا، ورشة معدنوس. دقيقة بالحساب ونطفيو الغاز. وهكايا طابت اللفتية متاعنا وراهي جات بنينة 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 برشا. بالحق حبيت نبارتاجيها مع ماكسيموم عباد. ما تنساوش تعملوا لايك وفولو كان عجبتكم الوصفة، واستناوني في برشا وصفات نباتية جديدة ومتنوعة. وتوا نقولكم شهية طيبة وفي أمان الله.